وين راح يروح؟ ما تعرفون. السلام عليكم. السلام عليكم. خير ايش حجية؟ والله محمد عافني. منو؟ محمد. محمد منو؟ خطيبي. عافك؟ اي. وين راح؟ ما اعرف هو. عافك؟ اي. اي اذا عافك يرجع لك، يرجع لك. ان شاء الله. ان شاء الله يرجع لك محمد. هو يقول يرجعني، اول ما يحكي وياي ما يقول ليش ما يحكي وياك هم؟ اي. ليش ما يحكي وياك؟ هو ما يحكي وياي. يلا ان شاء الله يرجع لك. الله يسلمك. شكرا شكرا. الله يخليك. حياك. السلام عليكم. حندخل هسه بداخل السوق. محمد عافه، ما اعرف منو محمد. هذا السوق طبعا يعني العوائل العراقية تطلع تتسوق بداخل هذا السوق. السلام عليكم.